What's up احباب سلايم لاي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة لاباس، كلشي بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد مع سلايم لاي الملياردير المغربي. المهم عرفت غبرت على اليوتيوب، الناس اللي متبعيني غير في اليوتيوب، غبرت على اليوتيوب ولكن عندي الظروف ديالي، عندي الاسباب ديالي، غنقول لكم الاسباب. انا كما كتعرفوني قلت لكم غنبدا التجارة الالكترونية في الخليج، بديت فيها، درت test ال produit، لقيت المنتج رابح، ولكن من جيت نكوموندي 100 حبه من الشينوا لقيت بانه ما عنديش فلوس. انا عندي غير فلوس ال ads، فلوس الاشهار، ما عنديش الفلوس باش غنكوموندي 100 حبه من داك ال produit اللي لقيت، يعني خاصني راس المال. فكرت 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 وانا نلقى بانه خاصني نجمع راس المال. كي غادي نجمع راس المال؟ هو غنبيع ال produit ديالي، ال produit اللي اخترعت راسي، اللي صوبتو راسي، غنبيعو للجمهور اللي متبعيني في انستغرام وفي اليوتيوب وفي تيك توك. داكشي اللي درت، صوبت ال produit ديالي ودرت ليه teaser. teaser هو بحال الاشهار، هو قول اشهار اشهار، ولكن ما كتوريهمش ال produit، كتقول لهم غير غادي نخرج واحد ال produit جديد غنبيعو لكم، هذا ال produit شنو كيدير، شنو كيدير، شنو كيدير. كدير فيهم الحماس والتشويق باش الا خرج ال produit يكونوا مستعدين باش يشريوه. المهم داكشي درت الاشهار في الانستغرام، حطيت جوج فيديو في الانستغرام وجوج فيديو في التيك توك. الفيديو اللي كان في الانستغرام هو اللي كان في التيك توك، وتبارك الله الفيديو الاول، الاشهار الاول ديال ال produit، واخا ما درتش ال produit، قلت لهم غير غنخرج لكم ال produit وغيدير لكم وغيدير لكم، ضرب شي 1,600,000 vues في الانستغرام. والاشهار الثاني اللي لحت في تيك توك ضرب شي 800,000 vues في تيك توك. داكشي علاش هبط على يوتيوب، حيت يوتيوب انا كتفرجوا فيها 15,000 واحد، 20,000 واحد، 25,000 واحد، 30,000 واحد. عطيت الاولوية الانستغرام وتيك توك حيت هناك فاش كيتفرجوا فيها بزاف ديال الناس، الملايين ديال الناس. داكشي علاش غبرت على اليوتيوب. زائد انا ال produit مازال ما وريتو لكم وما غاديش نوري لكم حتى ندير الاشهار officiel. يعني انا في يوتيوب كنوري لكم les détails، يعني علاش ما فتحتش فيديو في يوتيوب؟ حيتاش ما قدرتش نوريكم ال produit. ولكن اليوم قلنا غنديرو فيديو حيت غندير واحد الحاجة، غنشري واحد الحاجة وكنبارطاجي معكم داكشي اللي غنشري، ونبارطاجي معكم العملية اللي غندير، ونبارطاجي معكم اش غندير باش حتى الناس في يوتيوب يعرفوا. حيت كاينين الناس في يوتيوب ما متبعيني لا في انستغرام لا في تيك توك، متبعيني غير في يوتيوب. والناس في يوتيوب هما المتتبعين الاوفياء اللي بداو معايا الرحلة من ال départ وكتفرجوا معايا من الاول، بداو معايا من الاول وكيبغيوني بزاف، كيديروا لي j'aime، كيكومونتيو. الناس ديال يوتيوب انا عندهم معزة خاصة، ماشي حيت كتخلص في يوتيوب. شحال كاع كتخلص في يوتيوب؟ انا ما كنلوحش فيديوهات بزاف، ما كتخلصش شي خلصاني كبيرة من يوتيوب باش نبقى نتبع فيكم ونقول لكم نتوما عزيز عليا. انا كنقول من قلبي، حيت الناس ديال يوتيوب كانوا متبعيني غير 1000 واحد، 1000 واحد، كان عندي 1000 abonnés وكيتفرجوا فيا كل فيديو حتى كيتفرجوا فيا، ما كيزولوا حتى شي فيديو. المهم انا جيت باش ندير فيديو في يوتيوب ونبارطاج معكم داكشي اللي غندير. كما قلت لكم ال produit غادي غنبيعو للناس اللي متبعيني، يعني ما غاديش نخسر فلوس ال ads. وال produit عندي باش نشريه حيت راس المال عندي قليل. شريت واحد ال quantité بالضبط، شريت 100 quantité، 100 حبه. انا عارف غيجيوني 500 commandes، 1000 commandes، 2000 commandes، ولكن بديت 100 حبه حيت راس المال عندي هو عندي باش نشري 100 حبه. تنبيع ديك 100 حبه ونشد الفلوس ونشري les produits، نشري les quantités اخرى ونبيع فيها ونشد الفلوس، عطيني شي quantité اخرى وهكذا. المهم اليوم غادي نمشي غادي نشري l'emballage فاش غندير ال produit ديالي، غنشري كارطون وغنديكم معايا باش نوريكم محل فاش غنشري كارطون ونبارطاجي معكم داكشي اللي غندير اليوم. غندير شحال من حاجة، غنبارطاجي معكم كلشي. يلا بقى معايا وما تمشيو فين، let's go. غنوريكم مراحل ديال القهوة. اولا كنكبو الماء، كنعمرو هادي بالماء، صافي بركة. كنحطو هاد التوشيه، كنحطوها هنا. من بعد كنشدو القهوة، هادي قهوة معطره، واحد جوج من بعد كنسدو هاد الماكينة ديال القهوة، هاد الترموس، صافي. ومن بعد كنديرو القهوة طيب، كنجهدو ليها وغنتسناوها طيب. دابا ها هي القهوة صافي طابت، هنا درت السكر. دابا غنكب القهوة، عطي لها ريحه، واو على ريحه، وقهوة معطره. احسن نوع القهوة عندي هو القهوة المعطره. مشيت للسطح وانا نلقى هاد المشه مخشيه في هاد ال coin ومتكيه مع راسها مرتاحة. مرولكسيه مع راسها، مرتاحه. سير ويتك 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 ويتك. عندي ليها المساج. يلا بقاي هنا ارتاحي مع راسك. هادي ديال الجيران ساكنة معاهم في الدار، بعض المرات كتجي للسطح ديالنا. الوالده دابا كتقاد السمين، قلت والو خاصني نصورها. لاحت 2 كيلو ديال الزبدة، دابا هذا الكيلو الثالث. ناري شحال ديال الزبدة تبارك الله. انا كدوز السمن ولا العسل، الشلحه كيتسمى اودي، كلامك بحال السمن ولا العسل. الطريقة كي دايرة خاصك تخلي هادشي يذوب وما عرفتش اش كيدير الطريقة. فيها بزاف التعقيدات. معقدة بزاف. لا سهلة. المهم اللي بغى الطريقة يقول لي في التعليقات، غنصور الوالدة ونقول لكم. الا صوبنا غنصوروا لكم صافي. يلا سير على الله. هاني جيت عند مول الكارطون اللي كاين فين زكان. شوفوا هذا هو الكارطون اللي اختاريت، تمشي ضروري لكم. عنده كاع الانواع ديال الكارطون، الكبير والصغير. أما العبارات المهم هي 100 كرتونة شريتها، وشريت 100 ديال الساشيات فاش غندير ال produit ديال الميكا، كيتسدو بهاد la bande، كيتسدو كيتحلو صافي. هادشي اللي شريت، حيت كما قلت لكم انا شريت غير 100 حبة، غنبدا ب 100 حبة. واخا عارف غيجوني بزاف ديال commandes، ولكن المهم عندي الفلوس انا غير باش نشري 100 حبة، داكشي باش بديت بداكشي اللي عندي، ما بغيتش نتسلاف ولا شي حاجة، بديت بداكشي اللي عندي. دابا غادي نبارطاجي معكم كيفاش غادي نقاد هاد الكارطون لاول مرة، غندابز معاه وغنقادو وغنشوف واش غادي نقادو دغيا ولا لا. دابا غنجيب واحد الكارطون ونصوبها قدامكم. اول كارطونه ديالي، اذا انا هادشي اللي زدت درت لي باش نفيكو les détails. انستغرام كنقول لهم داكشي بالخف فاش غندير، ولكن يوتيوب كنبارطاجي فيه les détails ديال شنو كندير. هاي كارطونه كتجي plat. دابا خاصني نقادها، déjà قاد وحده هنايا في المحل وشفتو كيفاش دار ليها، غنشوف واش باقي عاقل ولا لا. كدير هكا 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 صافي. قاديت لتحت، دابا غنقاد لفوق. انا ندور لكم باش تشوفوا. صافي هكا كتجي البواطه كي بحال ما هكا، كتجي البواطه كتجي بحال هكا. الا شريتو عندي غيجيب لكم ال livreur البواطه حتى لداركم بحال هكا، غادي تخلصوه وغتشدوا ال produit ديالي. ال produit ديالي اللي غادي يفرحكم، اللي غادي يرديكم حياتكم جنة فوق الارض، اللي غادي يحمسكم، اللي غادي يموتيفيكم، اللي غيعطيكم الطاقة الايجابية، اللي غادي يخليكم ديما فرحانين وديما سعداء. ال produit ديالي راه بصح كيدير هادشي، وال produit ماشي مخدر. باش ما تمشيوش بعيد، بزاف ديال les commentaires في انستغرام وتيك توك كيقول لي غتبيع الحشيش، غتبيع la drogue، غتبيع كوكايين، غتبيع المحيا، غتبيع الشراب. ال produit ديالي ماشي المخدرات، ال produit ديالي حلاله طيبة. المهم هذا هو الكرتونه اللي صوبت، الكرتونه الاولى صوبتها قدامكم. دابا كيما درت هكا خاصني نديرها 100 كرتونة، وكما كتعرفوا راه انا اللي غادي نصوب ال produit، انا اللي غادي نصوبو راسي، انا اللي غادي نصوب الكرتون، انا اللي غادي نحط ال produit في الساشيات، انا اللي غادي نسد، انا غادي نشد هذيك ديال les commandes، ديك الورقة فاش كاين السمية ديالكم والتليفون والعنوان، انا اللي غنلصقها في الكارطون وغن imprimer ها، انا اللي غادي نقاد كلشي. ولكن confirmation ماشي انا اللي غنديرها في التليفون، ماشي انا اللي غنتصل بكم حيت ما نقدرش نتصل بكلشي. المهم هاني partagé معكم الكارطون كيفاش صوبتو، ودابا غادي نمشي لواحد البلاصة غادي ن partager معكم. انا ما جاش تنصوني ليه ساد التليفون. فارس داير. الحاج على السلامة. دابا جيت نختم معكم هذا الفيديو. المهم غندوي على ال produit ديالي. انا اصلا علاش درت الانستغرام والتيك توك واليوتيوب وداكشي؟ باش نتشهر ونكبر الجمهور ديالي، باش من بعد نبيع لهم ال produit ات ديالي وندير الفلوس. حيت هذا هو ال concept ديالي. ال concept ديالي هو غندير لهم live والله حبيبي، يعني خاصني نستغل السوشيال ميديا وندير بها الفلوس. داكشي علاش جيت للسوشيال ميديا وداكشي علاش بغيت نتشهر، حيت الشهرة غتعاوني باش ندير الفلوس. ودابا وصلت ديك الوقيته باش غنبيع ال produit ات ديالي. غنبدا بال produit الاول ديالي اللي غادي نبيعو عما قريب. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون اشهار officiel اللي غن lancer فيه ال produit ديالي، اللي غادي نبدا فيه البيع. المهم ال produit ديالي اش كيدير؟ بعدا ال produit ديالي ماشي كتاب وماشي قران، حيت شحال من واحد كيقول لي كتاب قران، لا ماشي كتاب وماشي قران. ال produit ديالي اش كدير؟ كتستعملو، كتشوفو، كتفرح، كتكون كاعي ولا طالع عليك الدم ولا لا فايق ولا اي حاجة، كتكون ماشي حتى لهيه، كتشوفو كتفرح. انت شفتيه المرة الاولى فرحتي، الثانية فرحتي، انت شفتيه الغد ليه فرحتي، كتشوفو كتفرح كتفرح كتفرح، انت كتولي انسان سعيد، كتولي motivé، كتولي انسان عامر بالطاقة الايجابيه. هادشي اللي كيدير ال produit ديالي، هو كيرد لك حياتك جنة فوق الارض. حيت الا فرحتي اليوم وفرحتي غدا وفرحتي بعدو، حيت غتولي جنه، غتولي ديما فرحان، غتولي بحالي. هادشي اللي كيدير ال produit ديالي. وغادي نبيعو، الثمن هو 150 درهم، الدفع عند الاستلام، يعني حتى كيوصلك المونتاج عاد باش كتخلص وكتشدو صافي. هادشي اللي كاين. ويوتيوب كنت غبرت عليه، ما نحسش شحال هادي ما حطيت فيديو، حيت كنت مشغول بال produit ديالي وبال promotion اللي كنت كندير ليه في انستغرام وتيك توك وداكشي كلشي. ولكن دابا قلت خاصني ندير فيديو في يوتيوب، ما ننساهمش، حيت كاينين ما تبعنيش في انستغرام ويوتيوب، داكشي علاش درت الفيديو في يوتيوب و partager معكم اش غندير. ودابا عرفتوا اش غندير، وكنتمنى ان شاء الله تشريو عندي، حيت غيعجبكم ال produit وما غاتندموش الا شريتوه. صافي هادشي اللي كاين. المهم شكرا بزاف على التتبع ديالكم، ما تنساوش تبقاو ديما ايجابيين، تبقاو ديما فرحانين، تبقاو ديما هادشي كيدير produit، هادشي كنقول لكم في كل نهاية ديال كل فيديو، بقاو فرحانين، بقاو ايجابيين، بقاو متفائلين. هادشي كيدير ال produit ديالي. المهم وان شاء الله اللي عنده شي هدف يبقى متمسك به، ال produit ديالي كيعاونك باش تحقق الهدف ديالك، ولا ماشي كتاب، ماشي كتاب، ماشي شي حاجة غتقراها ولا شي حاجة. المهم موعدنا في الفيديو الجاي ان شاء الله في lancement ديال ال produit، نشوفكم تما. وعارف راكم عارفين اش غديروا، غتشوفوا لي شهر وغديروا واحد الحاجه، ديك الحاجة بغيتكم ديروها. الا اقتنعتوا، الا ما اقتنعتوش ما ديروهاش، الا اقتنعتوا ديروها، الا ما اقتنعتوش ما ديروهاش. ماشي بزز عليكم تشريو، ولكن الا كنتي كنعجبك، الا كنت كنعجبك راه غتشري من عندي، الا كنتي ما كتحملنيش راه ما غاديش تشري من عندي، حيت ال produit يمثلني، داكشي الافكار ديالو داكشي هما اللي في ال produit. المهم موعدنا في الفيديو الجاي ان شاء الله، تهلاو في راسكم، بسلامه، bye.